مرحبا، كيفكم عائلة أنا صالة؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم يوم السفر، وشو الكلمة، زعلانين مثل العادة، الشعور اللي أكتر. كل البشر عندها وقت تسافر وتترك أولادها وأهاليها okay يا جماعة، اليوم إن شاء الله رايحين باتجاه المالديفز. أول شيء قلنا لكم غالبا فضحناهم على فكرة، سمعتي هالشيء هذا؟ إنه نحن، إنه الناس ما كانوا عارفين إنه لين وكريم عيد العرس تبعهم حيكون بالمالديف بهالوقت، فنحن فضحناهم باخر فيديو ونحن مو عارفين اصلا، فسامحونا. هلا رايحين ان شاء الله لعندهم على المالديفز، حنحضر العرس تبعهم، وبعدين ان شاء الله رايحين على دبي، ومن دبي رايحين على السعودية. ناخذكم معنا على السفرة كلها. وبس قبل ما نروح نسينا نقول انه سارة وامي وعمر وميلا ونوا كلهم حيكونوا بالبيت، اجوا امبارح بس لانه وصلوا كتير كتير متاخرين، يعني 1 الصبح وصلوا، ما قدرنا نصور وهيك وتعبانين فدغري ناموا. على العموم هلا داخلين بفرجيكم نوا وميلا وسارة وعمر وكل طلعوا وش أصالة. أصالة عاملة هلا، أصالة عاملة حالة قوية وإنه ما عم تبكي، بس استنوا علي شوي هلا. بس لتصير بالطيارة ويصير بالليل بصير ببكي. يا جماعة ما بعرف إذا بتعرفوا عمر هو ابن سارة، فاللي جداد على القناة يعرفوا هالشيء. بس هيك كمان هو رفيق ميلا شو بيقولوا؟ للأبد. طلعوا من هون سارة، هاي سارة. كمان عن سارة، so بعرف اشتقتوا لها. سارة حتكون الضحية بهي السفرة. Do you want to come with us or do you want to stay with Sarah? I want to stay with Sarah Noah. لسه في نوا فوق نايم هلا، so لما يفيقوا we're gonna have so much fun. مو هذا اللي خايفة منه، أنا خايفة بالليل لأنه ميلا ونوا متعودين يناموا جنبي. حتشوفوا كتير. وين تاركيني ورايحين؟ No. No. عمر، ميلا come here, come here, look ميلا come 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 come. شوفوا whenever بتقدروا تجننوا سارة جننوها. ايه I'll pay you $10. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you too. You're gonna miss me. So شو بيقولوا علمتك تقولي حاضر للولو وسوسو؟ شو بيقولوا؟ حاضر. صح. وشو كمان بتعملي؟ تصلي؟ لا. شو الله. يا نوا نايم، لساته نايم. فكرة أصالة متعلقة فيه أكثر شيء. والشغله الاخيرة انه ان شاء الله نحن حنصور لكم مقاطع من كل شيء عم بيصير معنا، بحيث انه ما تشو يعني ما تروح عليكم ان شاء الله مقاطع من السفرة والشغلات اللي حتصير. كمان ساره هون حتصور لكم مقاطع من اللي حيصير مع الاولاد وهي وحياتها هون. حيكونوا هيك الفلوجات الجايين، كل شيء بنلاقي شغله حلوة بتصير معنا بنصور لكم اياها ونبعث لكم اياها ان شاء الله ونحطها على اليوتيوب. بنحبكم عائلة انا صاله وبس. هلا ان شاء الله طالعين على المطار. انا زعلان انه ميلا مو زعلانة. Oh, I love you so much. Can I get a big بوسة? بوسة بوسة بوسة. Do you love me? Yay! 'Cause we got love 'Cause we got عمر bye حبيبي. Take care of Noah, okay? And help Sarah. Okay. And be good and share with Omar, okay? Okay. And eat healthy and no candies. Okay. Bye Mila. Bye Dad. Pictures, videos, every second. Okay. See you later, Mila. Bye. يلا ميمي come. okay يا جماعة هلا وصلنا على المالديف. حسيت اخذنا يومين بالطيارة. صراحة يا جماعة من الاخر ما صورنا لكم لانه نمنا، انا عن نفسي نمت 15 ساعة وبعدين نمت وراهم 9 ساعات. لسه ما وصلنا، ما بصدق الجو رطوبة. علي صوتك ما سامعني. الجو رطوبة ومطر وهواء وعاصفات. بس الحلو بالموضوع انه اللي هلا حناخذكم فيه قالوا انه لحتى نوصل للجزيرة اللي نحن رايحين عليها في قارب، حناخذكم معنا على القارب ونفرجيكم شو حيصير. أصالة بتخاف من القوارب يا جماعة، بس اعرفوا شغلة. ما بخاف. لكن تخافي عن مزح؟ حمام. okay ما بعرف اذا سامعين بس حنطلع على السفينة. بس ليكو المي يا جماعة، البحر كثير عم ينطوط. عم يعطونا جواكيت مشان اذا غرقنا نغرق بامان. نغرق ونحن مرتاحين. oh my God، احلى شيء انا حاطط سماعات. توكلنا على الله. حيغرق. لك لك. Mind your step, mind your head. I'm scared. Hello, good morning sir, how are you? طلعوا اجينا قعدنا هون مشان اذا صار شيء ننط فورا، فورا بننط لهون. طلعوا المنظر هون، المفروض نركب القارب ل 45 دقيقة باتجاه الاوتيل، وهو المحل اللي حيكون فيه العرس كمان، صح؟ بس انا مرعوبة على اعصابي. It's okay حبيبتي، اعصابي. واخيرا وصلنا. Hello, how are you? Hi. Oh wow, I want one. That's so nice. Thank you so much. Thank you sir. طلع الموبايل. مرحبا، كيفكم عائلة؟ أهلا وسهلا، إن شاء الله تكونوا بخير. Okay يا جماعة، غالبا انتم شفتوا هال vlog مقطع ل 16000 قطعة، أول قطعة كانت وين؟ كانت لما تركنا ميلا ونوا. Yes. وبعدين ثاني قطعة كان بالمطار تبع المالديف لأنه نمنا طول الوقت بعده، وهلا ثالث مقطع، وحلاوة ثالث مقطع إنه نحن مو لحالنا هون. Yo، الو انتو، هاي، هلا والله. هلا. لازم اعطي هيك على الكاميرا مثل ال YouTuber. نقول قديش اشتقت لي؟ والله اشتقت لك. والله بدون كذب. طلع هذا الثاني. هلا والله غيث. Hi bro. عم تلعب عضلات، شايف شكلك. فرجيني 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 شو عم تاكل هون؟ اقسم بالله اني اشتقت لكم اثنيناتكم خير. والله ما مش رايكم اكثر، بس قلي شو خطة اليوم لاني كثير جوعان. خطة اليوم حنحاول نخلي أصالة تروح تنام ونحن نطلع نصيع. بعدين ما اول مرة بشوف تخت. والله في عينه تخت، والله عينه تخت. أصالة شو الخطة؟ بصراحة نعست. Okay شو الخطة أسامة؟ نروح ناكل. Okay. مع انه مو نايمين. ورجيتهم الغرفة؟ لا، بتعرف شو صار؟ نحن ما عملنا لهم جولة بالأوضة تبعنا، بس الجولة الأوضة تبعنا نفس الأوضة تبعكم. نحن جيران. Yes نحن جيران، بس نستنى نعمل جولة عنكم لأنه غرفتنا خربناها already. Okay شباب، مين حيعمل جولة للحمام؟ مين حيعمل جولة لبرا؟ مين حيعمل جولة للغرفة؟ بدي اشرح لك شيء، نحن لسه ما شفنا الغرفة فعم نستكشف معكم، بس حعمل لك جولة بالحمام. لازم واحد او قبل ما يعمل اي tour بحمام شو يقول؟ شو يقول؟ انتوا اكبر قدر. لحظة لحظة استنى. Okay. واسامة قال بيعمل انه مثل جولة كاملة. الله يا اسامة، بدي اقول لهم welcome. Okay okay تفضل تفضل، لسه لفت المقطع عم يعيده 4 مرات. Go. معلم عندك زيت نحط شوي على الدرج تزبط. Welcome to my new حمام. ما شاء الله. تفضل تفضل. طبعا بتدخل، عم استكشف معكم. في ضواوي خشب، كيف ما عم يحترقوا ما بعرف. هذا مو خشب. شو هاي؟ هذا فلين. عندنا هون مغسلتين. ما شاء الله شغالين الحمد لله. اوه اسمع، هي المراية كثير قوية. شوف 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 شوف، إذا بتطلع عليها من هون بتشوف أدق التفاصيل. تمام؟ والله بعدنا على أدق التفاصيل. بتطلع عليها من هون بتشوف من بعيد. سامي حلو من بعيد. دائما حلو انت بعيد. طفي الضوء طلع احلى. هلا اجى دوري. تمام. هذا التخت مثل ما انتم شايفين ايه لإلي. حلو. تخت كبير مع الوان خضر وهيك اصلا sorry sorry كثير حلو. المهم هون تخت اسامة. حاجة ورقة مقص الفايز بياخذ. حاجة ورقة مقص. المهم طبعا عندنا ساحة واسعة، انه هون قاعدة مشان اذا اسامة بده يسوي make up، بدنا نعمل اي شيء. وبعدين صحن الفواكه. مين اكل منه هذا؟ مش صايم؟ لسه على ايام رمضان، والله عايش على ايام رمضان. وبعدين هون استنوا، هون هيك الغرفة كاملة هيك، وهون في صورة. شايفين هذا الباص؟ هذا حقيقي على فكرة، هو طول ما عم يتحرك الباص انت بتعرف وين الباص. لا والله. اي والله. هون بيكون ال balcony، البلكونة. طلعوا يا جماعة، wow ما شاء الله، الوضع جدا جدا المنظر بجنن. غيث الى اللقاء حبيبنا. دائما بشوفهم على ال reel هيك بينزلوا هيك وبيشكوا والبحر بيكون صافي، بيكون معه بنتلي بيجي بيشك شك، ما بيجي لحاله. انت مين معك؟ خبرني الحقيقة. اسامة. بعدين بيجي ليش في تيك توك علينا، الله ياخذك. جايين مع بعض يعني، انت ليش جاي معي؟ في حد بيجي معي على المالديف؟ استنى استنى، شو اسم التيك توك انتم مع بعض؟ غثامه. Okay اعملوا له هاشتاج يا شباب. لا هي ما فيها مزح، بلا مزح. طلعوا ما شاء الله المنظر، والله ما انا عارف اذا المنظر انت احلى ولا المنظر احلى يا حبيبي. بس يا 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 الله يقرفكم. شفت السنجلاويه هدول وضعهم مأساوي، طلعوا هن هون عايشين ونحن هون عايشين. فكرة أصالة بيقدروا يشوفونا من هون. شو عم تعمل؟ شو بصير في جارتنا حلو. نحن جيرانكم يا انتوا جيران، نحن يا جيرانكم يا تيس. انتوا هاي جيراننا. ايه هذا نحن. ليش تاركين ضواويكم شغالين؟ ليش تاركين ضواوينا شغالين؟ شو عم بدفع الكهرباء؟ بس حبيت اقول شغله بصراحة، لولا لين وكريم ما كنا اجينا على الجزيرة واخذنا جائزة. جائزة؟ جائزة شو؟ قصدي like إجازة. إجازة. أنا جاي جائزة لهون. لين وكريم وألف مبروك، وإن شاء الله شو بيقولوا؟ الله نفرح بأولادكم، واشتري لك كم شنطة هيك كترون وخواتم وهالأشياء. أبو الشناطي. أسامة بغني على الشنطة. أسامة إذا بدك عملت تحدي مع أصالة، بدنا أصلا شنطة. والله ما أسوي. كل يوم في بفتح خزانتي بقول هي يوم هذا التحدي. اي بدبي في عندك فيديوهات هيك؟ والله ايه بتكون في تحدي. okay خلص. no عن جد متكذب مثل بعض الناس. اسامة على فكرة ما بيكذب بيقولوا والله. 10000 الرابح بعدين بيعطوه ولا شيء. صار صدقني. لا ترى وينك والله انا يعني هلا عم نشتغل شغل صح، نحن ما بتعرف. وين راح يا حبيبي؟ قلنا لك يا ابني هذا بيتنا، بيتنا الله. اصاله غير ما في نسوان بالجزيره كلها ما حطونا على جنب على اصاله. اللي ما بيصون جاره بيقل مقداره. اللي ما بيطول العنقود بيقول عنه حامض. اذا حبيبك عسل سد واستريح. صباح الخير. okay يا جماعة نمنا فقنا، قلنا لكم هذا ال vlog حيكون بكل مطرح لانه بدنا ناخذكم بالقصة كلياتها مثل ما هي. طيب صراحة انا فايقه من 2 الصبح، نمت 4 ساعات لانه لسه الوقت عندها مخها غير. yes. ولكن اليوم yes اليوم ان شاء الله حننزلكم هذا ال vlog مثل ما انتم شايفينه. فاللي حيصير انه نحن حننهي ال vlog هلا هون، الهدف كان نحن ناخذكم 3 ايام كلياتها مثل ما هي ونقطع لكم اياها حتى تكونوا حاسين انتم عايشين معنا. الاخيرة قبل ما ننهي ال vlog بس حابين نقول على جايتنا على السعودية قريب يا جماعة ان شاء الله يوم 21 الشهر في جدة الساعة 6 مساء عند السوبر دوم. انتم غالبا بتعرفوها اهل جدة، حنكون نحن موجودين مع سبيس تون، نكون على المسرح، حنشوفكم كثير متحمسين نتصور معكم. انت خايفة اصلا كل ما يكون في مسرح كل مرة بتحطني ببوز المدفع. okay انا اسف خلص، بس هن بينبسطوا فيكي فخليهم ينبسطوا. صح بس بستحي. okay يا جماعة فتاكدوا انه ان شاء الله تكونوا موجودين، روابط التيكتات موجودين تحت بال description. كثير كثير متحمسين نحن نشوفكم، فاذا حابين تكونوا جزء منا تاكدوا تنزلوا تحت وتقولوا كمان لكل اصحابكم. بنحبكم عائلة انا صالة وبس. هلا صار فيني اقول مني ومن ميلا ومن نوا اللي هلا بقى I know ومن الكل. هلا صار فينا نقول تصبحوا على الف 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 خير. اظن كل العالم اليوم حيوصلوا والعرس حيكون خلال كم يوم الجايين، وبعدين حنجي على دبي وعلى السعودية. Love you.